مساء الخير. هتكلم مع حضراتكم في الفيديو بتاع الليلة عن موضوع مهم جدا، موضوع حديث بنستخدمه حاليا في الوقت الحالي. قبل ما أبدأ أتكلم، يعني كنت بفكركم باللوحة المطبوعة اللي أنا شرحتها في أحد الفيديوهات، وطبعا هسيب لكم اللينك بتاعها في الوصف تحت. ازاي بنعمل لوحة مطبوعة؟ بنصممها الأول على جهاز الكمبيوتر، وبعد كده بنبدأ نطبعها بالحامض، ونبدأ نجمع العناصر من الوجه الخلفي. بتظهر الأطراف من ناحية النحاس، نبدأ نلحمها ونقص الأطراف الزيادة، ونبدأ نجرب الدايرة، وبقى عندنا دايرة إلكترونية. ده كان شرح للوحة المطبوعة ذات الوجه الواحد. طيب هنبدأ نتكلم بقى على اللوحة المطبوعة ذو الوجهين، الدبل لاير بي سي بي، دبل لاير برينتد سيركت بورد. اللوحة ديت بتبقى مطبوعة من الوجهين، الوجه الأمامي والوجه الخلفي. ليه الشركات بتلجأ إلى الموضوع ده إنها تعمل لوحة مطبوعة من الوجهين؟ طبعا في أسباب كتيرة جدا، أسباب اقتصادية من ناحية يعني قلة التكلفة، وفي أسباب تانية من يعني ناحية حجم الدايرة نفسه. يعني مثلا أنا لو عندي دايرة إلكترونية حجمها كبير، ممكن عن طريق اللوحة ذات الوجهين أنقص الحجم بتاعها ممكن إلى الربع، أيوة إلى الربع، عن طريق استخدام دايرة ذات وجهين، بحيث يبقى مجموعة من العناصر للدايرة الكبيرة ديت في أحد الوجهين، وبقية العناصر في الوجه التاني. نمرة 2 بيبقى في عندي بتاع عناصر إلكترونية مش تقليدية، يعني ما عنديش في الدوائر ذات الوجهين مكثفات ومقاومات وترانزستورات تقليدية من اللي احنا كنا بنستخدمها زمان، اللي هي ليها أطراف وتتحط وتتلحم ونقص الأطراف الزيادة. ما فيش الكلام ده. أنا عندي هنا ما يطلق عليه العناصر الإلكترونية السطحية، يعني بستخدمها على سطح اللوحة وما بتعديش الناحية التانية. المقاومة بتتحط على اللوحة وبتتلحم، المكثف نفس الحكاية، الترانزستور، الدايرة المتكاملة، كله بيبقى موجود على أحد الوجهين، وطبعا على الوجه التاني في بقية العناصر، لكن ما بتعديش الناحية التانية. وبيبدأ الكمبيوتر يقوم بلحمها علشان تبقى قدامي دايرة إلكترونية، يعني زي ما هنشوف في بقية الشرح. الدايرة ممكن تبقى زي اللي قدام حضراتكم، دايرة مطبوعة، ده أحد الوجهين، والوجه التاني من الخلف. عندي هنا بقى خلي بالكم الدوائر البيضة الصغيرة اللي موجودة على اللوحة دي عبارة عن نقط توصيل، يعني بتبقى ثقوب ومتوصلة بمادة معدنية علشان توصل ما بين الوجهين. يبقى اي نقطة من اللي هي البيضة اللي قدامكم ديت عبارة عن ثقب توصيل من الوجه الاولاني للوجه التاني. يبقى كده نقدر نقول ان الثقوب ديت علشان ما احطش اسلاك اوصلها ما بين الوجهين، يبقى عندي طريقة لتوصيل الاطراف من الوجه الاول للوجه التاني عن طريق الثقوب المعدنية اللي قدام حضراتكم. وطبعا تنفيذ الثقوب ديت وعمايلها والمادة المعدنية جواها كله بيتم عن طريق الكمبيوتر. طبعا دي تكنولوجيا متطورة جدا وحديثة جدا بيقوم بيها جهاز الكمبيوتر. نبص للقطاع بتاع اللوحة اللي موجود قدامنا، يعني احنا مثلا صورنا اللوحة من الجنب علشان نقدر نشوف تحتوي على ايه. عندي الجزء الاصفر ده هو نحاس في الوجه اللي فوق مثلا، وعندي الاصفر اللي تحت ده للوجه التاني، يبقى دي طبقة من النحاس موجودة على احد الوجهين، وطبقة من النحاس على الوجه الاخر. بيبدأ هنا احد الثقوب اللي انا شرحتها، الثقب هنا هيوصل ما بين النحاس اللي فوق للنحاس اللي تحت. يعني انا عايز اعمل توصيلة
ما بين عنصر موجود في الوجه الأمامي لعنصر موجود في الوجه الخلفي، فبيتم عمل ثقب، وده بيتم بكفاءة ودقة عالية جدا عن طريق جهاز الكمبيوتر، بحيث ما بيبقاش فيه أي تداخل وما فيش نسبة خطأ نهائي. عندي هنا القناع العازل اللي هو موجود فوق ده، وفي قناع زيه تحت، وده مهم جدا جدا، او ساعات بنسميه الجرين ماسك. الجرين ماسك اللي هو القناع الاخضر، يعني اللي بيبقى ساعات بيبقى لونه اخضر. القناع ده مهم جدا ان بيتم رشه او وضعه في الوجهين، وهقول لكم السبب دلوقتي. وعلى فكرة سبب مهم جدا جدا جدا. هقول لكم لو نرجع للوحة اللي فاتت. السبب الاولاني، لما انا بدهن او بيتم رش الجرين ماسك على اللوحة، واحد هيقول لي طيب ما هو الماسك ده هيجي على الثقوب المعدنية هنا، بحيث لما تيجي تتلحم ما يمسكش فيها الأزير. هنا بقى نوصل لقمة التكنولوجيا اللي موجودة في جهاز الكمبيوتر، ان بيتم دهان القناع الاخضر او الجرين ماسك على اللوحة، بحيث مفيش مادة القناع تنزل على الثقوب دي نهائي. يعني بيدهن اللوحة كلها او بيرش اللوحة كلها ما عدا الثقوب، وهي دي اللي بنسميها قمة التكنولوجيا اللي موجودة في اللوحة ذات الوجهين. طيب احنا بالطريقة دي هنحط القناع ليه؟ هقول لك ليه، خلي بالك معايا. لو عندي هنا في ثقبين مثلا، انا هشاور عليهم، ثقبين جنب بعض اهم، شايفينهم؟ بشاور عليهم. لو الثقبين دول بينهم القناع الاخضر ده او الجرين ماسك موجود بينهم، ورحت حاطط الزير على الثقبين، مستحيل يلحموا ببعض. ليه؟ لان بينهم مادة عازلة اللي هو مادة القناع نفسه. يبقى اذا المادة العازلة دي فايدتها انها تمنع اندماج اي ثقبين ببعض اثناء اللحام. السبب الثاني ان التراكات الصفراء اللي موجودة وبتوصل ما بين العناصر وبعضيها ما تصديش، ما يجيش عليها برومة تبدأ تصدي. ولو جه عليها برومة وبدأت تصدي من العوامل الجوية، يبدأ تقطع إشارة، تقطع تيار، تقطع جهد، تعمل لي عيب في الدايرة. يبقى إذن الجرين ماسك أنا بحطه للسببين دول. السبب الأولاني لعدم وصول الصدأ إلى التراكات النحاس اللي موجودة على اللوحة، والسبب الثاني إن القناع بيقع ما بين الأطراف وبعضيها او ما بين الثقوب وبعضيها، وبالتالي اثناء اللحام مستحيل ثقبين الازير يمسكوا ببعض، هيبقى في النص في عازل موجود، يبقى اضمن ان اللحامات هتبقى مظبوطه. يبقى ده عبارة عن شرح لقطاع موجود في اللوحة ذات الوجهين. وطبعا خلي بالكم ان الثقب ده بيوصل ما بين النحاس الاول اللي فوق والنحاس اللي تحت، يعني هيعمل لي عملية توصيل ممتازة جدا ما بين الوجهين. القطاع ده برضو يمكن بيوضح برضو الكلام اللي بنقوله، ان هنا في عندي تراكات اللي هي الصفرة ديت من النحاس، طبعا هي يعني مرسومة سميكة شوية عشان الشرح، وهنا عندي برضو تراكات اهيت، وفي من تحت تراكات تانية. عندي تراكات من الوجه ده ومن الوجه ده، وعندي ده قطاع للثقب نفسه، يعني ده شكل الثقب من الداخل معمول من النحاس اهوت، بحيث يوصل لي ما بين التراك اللي فوق والتراك اللي تحت اهو، التراك اللي فوق والتراك اللي تحت. القطاع ده واضح جدا لتوصيل الوجهين ببعض. الثقوب هنا واضحة شوية، كل ثقب منهم طالع منه لير او تراك من النحاس اللي هو الاصفر ده. هنا طالع تراك، هنا طالع تراك. الثقب ده او اللون الابيض ده بيبقى معدني علشان بيمسك فيه الازير، ويبقى متوصل ما بين الوجه الامامي والوجه الخلفي. واضح هنا طبعا في اللوحة، واضحة جدا اللوحة، تراكات نحاس موجودة بتوصل بدقة جدا ما بين العناصر، وعندي هنا الثقوب الممتلئة بالمعدن موجودة اهيت عشان توصل لي ما بين الوجهين. وهنا واضحة اكتر، الثقوب موجودة
وطبعا زي ما قلت الكمبيوتر اللي بيقوم بالمهمة الصعبة ديت وبدقة عالية جدا جدا متناهية يعني. وادي التراكات اللي واصلة ما بين الاطراف او ما بين العناصر في الوجه ده والوجه التاني. العناصر الالكترونية السطحية، ودي خاصة باللوح اللي هي ذو الوجهين. ما عنديش انا عنصر هنا بستخدمه ينزل منه طرفين كده زي العناصر القديمة واحطها في اللوحة وتتلحم من الناحية التانية والكلام ده، مفيش الكلام ده خالص. هنا هنبص مجموعة من الايسيهات السطحية، اطرافها كده يعني متنية بطريقة بحيث تتحط على السطح وتتلحم. عندي ترانزستور اهوت موجود واطرافه متنية اهو 3 اطراف عشان يتحط على السطح ويتلحم. ديودات موجودة هنا، ريجريتور هنا او في مثبتات جهد او يعني موجود هنا ايسيهات بشكل معين. عندي هنا مقاومات برضو سطحية بشكل معين واحجامها بتبقى صغيرة جدا، وفي زيها كمان مكثفات وعناصر كتيرة جدا موجودة بستخدمها في اللوحة ذو الوجهين. ادي مثال مثلا للقيم بتاعة المقاومات. لو نبص مثلا للمقاومة الكبيرة مكتوب عليها R100. ار هنا يعني علامة عشرية وجنبها من جهة اليمين 100، يعني 1/10 اوم. اظن الموضوع واضح. علامة عشرية وفي 1 من الشمال يعني من اليمين، يعني هنا 1/10 لان دي علامة عشرية. نبص للي تحتها 5R60. الار هنا علامة عشرية يبقى 5/6. طبعا هنا ار تبقى اوم، لان لو موجود كي تبقى كيلو. لو العلامة زي دي شايفين هنا مكتوب 4/47 وجنبها 3، بس هنا مش مكتوب كي، بس القيمة بتاعتها بتبقى معروفة. يعني 47 وجنبها 3 يعني 3 اصفار، يعني 47,000 اوم، يعني 47 كيلو. موجود هنا 103 يعني 10 وجنبها 3 اصفار، يعني 10,000 اوم، يعني 10 كيلو، وهكذا. يبقى القيم بتبقى بنقدر نجيبها بطريقة سهلة جدا، وفي كتب موجودة بتوضح لي القيم بتاعة العناصر السطحية. اخترت لكم هنا لوحة عشان اشرح عليها، لوحة بروسيسور في كمبيوتر يعني طرازه قديم شوية. بس انا قصدت اجيب اللوحة ديت لعدة اسباب. اول سبب انا بقول الكمبيوتر قديم شوية، يعني معناها ان التكنولوجيا دي ما تعتبرش حديثة. التكنولوجيا اللي انا شرحتها دي تعتبر قديمة، بدليل ان ده بروسيسور موجود وبيركب زي المشط كده في الكمبيوتر. هنا طبعا ليه مشط اهو من تحت اهوت بيركب فيه احد التوصيلات في الكمبيوتر، يعني موجود. التكنولوجيا ديت ما تعتبرش حديثة ولكن هي قديمة. موجود عندي هنا على البروسيسور هنا الاي سي بتاعت المعالج نفسه اللي هو الازرق اللي في النص ده، وده الحجم بتاع البروسيسور المربع الكبير ده بالتوصيلات بتاعته كلها. على اليمين هنا في 2 اي سي كبار اهمت، جنبهم شوية مكثفات مكتوب عليهم اهوت سي 15 وسي 19، يعني موجودة كلمة سي يعني مكثف طبعا هنا واضحة جدا. هنلاقي هنا برضو مجموعة من المكثفات موجودة اهوت سي رقم كذا وسي رقم كذا. هنا مجموعة من المقاومات موجودة. طبعا كمية عناصر كبيرة جدا موجودة على البروسيسور، وانا هوري لكم البروسيسور ده في الجزء العملي علشان نشوف مدى التقدم اللي موجود في اللوحة ذو الوجهين. نشوف اللوحة دي من الناحية التانية اهيت. من الناحية التانية هنلاحظ هنا، خلي بالكم شايفين المربع، الاخرام المربعة ديت، ادي واحدة وادي واحدة، شايفينهم المربعين اللي على الشمال هما الايسيهين دول. الايسيهين دول موجودين هنا اهمت، التوصيلات هما هيت موجودة. وعندي اي سي تالتة موجودة من الخلف اهيت. وعندي هنا هوت البروسيسور المربع الكبير، وكل النقط البيضة هي بتاعت توصيل الاي سي بتاعت المعالج. مجموعة من المقاومات اهي موجودة خلاف المقاومات اللي كانت موجودة في الوجه التاني. يعني هنا في مقاومات وهنا في مقاومات وبيتوصل ما بينهم زي ما شرحنا.
نبص بقى للمشط اللي موجود تحت. طبعا ده مشط بعدد مهول جدا من التوصيلات، شايفينها التوصيلات النحاسية اللي تحت دي خالص. وفوق المشط هنا هنلاقي مجموعة كبيرة من الثقوب اللي هي البيضة الصغننة دي، شايفينها دي متوصلة بالمشط او بالحتت النحاس بتاعت المشط. ولو بصينا من الناحية التانية هنلاقي نفس الثقوب موجودة. يبقى اذا الثقوب ديت عبارة عن ثقوب معدنية بتوصل ما بين الوجه الامامي والوجه الخلفي. هنا برضو بدقة عالية جدا بنلاقي الثقوب دي كلها بتوصل ما بين الوجه التاني والوجه ده. الايسيهات نفس القصة، كل حاجة معمولة بدقة عالية جدا، ويعني مفيش نسبة خطأ واحدة موجودة في جهاز الكمبيوتر علشان يصنع التكنولوجيا الحديثة ديت. طبعا هنا زي ما هنشوف في الجزء العملي، الجزء بتاع البروسيسور المربع الكبير ده والاي سي بتاعته هنا، الجزء ده لازم يتحط عليه تبريد، لان طبعا حضراتكم عارفين ان البروسيسور في الكمبيوتر سواء القديم او الحديث لازم يتحط عليه مروحة ويتحط عليه زعانف ألمونيوم علشان يتم التبريد بالقدر الكافي، لأنه بيسخن جدا جدا. وأنا قلت قبل كده سبب ارتفاع درجة حرارته اللي هو سرعة تبادل الداتا أو المعلومات في جهاز الكمبيوتر بيخليه يسخن وترتفع درجة الحرارة بتاعته. ننتقل إلى جزء عملي كده ونكمل بقية الفيديو. نستكمل بقية الفيديو بتاعنا. خدنا الجزء النظري بتاع اللوحة المزدوجة من الوجهين يعني. نبص بقى على اللوحة كده في العملي. ده بروسيسور بتاع كمبيوتر، بروسيسور قديم شوية، لكن كانت التكنولوجيا دي موجودة، وكان البروسيسور مطبوع من الوجهين. طبعا دي الزعانف الألمونيوم اللي بتبقى على البروسيسور عشان التبريد، بنشيلها ونبص على اللوحة نفسها. قدام حضراتكم اهيت اللوحة اللي هي بتاعة المعالج. في واحدة تانية همت عندي انا كذا واحدة. اللوحة مطبوعة من الوجهين. طيب لو بصينا مثلا للوجه الاولاني ده اللي هو بنشوف ناحية البروسيسور نفسه اهوت، ده المعالج اللي في النص مطبوع من احد الوجهين. في جنبه عناصر زي ما انتم شايفين، عناصر مقاومات مكثفات، ممكن نلاقي ديودات. وفي هنا عندي 2 اي سي دوائر متكاملة، ممكن يكونوا زي رامات او ذاكرة للمعالج. طبعا لو بصينا للمنظر الاي سي، بصوا عدد الاطراف بتاعتها قد ايه. طبعا عدد كبير جدا من الاربع جهات. كل ده ما بيتمش طبعا لحامه وتجميعه يدوي، كله زي ما قلت عن طريق برمجة الكمبيوتر بيقدر يجمع كل العناصر ديت وبدقة متناهية. السوكت بتاع البروسيسور اهوت متوصل في الدوائر اللي موجودة الصغيرة دي. الدوائر ديت اللي هي بتوصل ما بين احد الوجهين للوجه الاخر اهوت. ممكن نبعدها شوية كده ونبص اهو. لو بصينا برضو من الوجه التاني هنلاقي نفس الحكاية اهوت. هنا بنلاقي برضو مجموعة كبيرة جدا من العناصر الإلكترونية، ومعظمها بيبقى ترانزستورات ومقاومات ومكثفات موجودة اللي في ظهر البروسيسور اهوت. مكثفات زي ما انتم شايفين. في اي سي تانية اهي خلاف الاتنين اللي ورا، في واحدة تالتة. وفي هنا برضو عناصر موجودة، يعني كمية عناصر كبيرة جدا موجودة على الوجهين، الوجه ده والوجه ده. زي ما قلت لحضراتكم ان بيتم تجميع العناصر سواء على الوجه الاول او الوجه الثاني عن طريق برمجة الكمبيوتر وبدقة عالية جدا وبتكنولوجيا عالية جدا جدا.
نيجي بقى لحتة مهمة جدا بالنسبة للوحة اللي هي الدبل لاير، او اللوحة ذات الوجهين، اللي هو عملية الصيانة والإصلاح. طبعا حضراتكم زي ما انتم شايفين ان الصيانة هنا ممكن اقول عليها بتبقى صعبة شوية. ليه؟ اولا علشان اتأكد ان مثلا اي سي زي كده تكون فيها مشكلة، لازم طبعا يتم قياسها بطريقة معينة او اجربها بطريقة معينة علشان اعرف اذا كانت عطلانة ولا شغالة، ودي نفس الحكاية. طيب نمرة 2، علشان اقدر ابدلها لازم يكون متوفر عندي نفس الاي سيهات علشان اقدر ابدلها، لان تبديلها هيبقى طبعا صعب، ولازم يكون متوفر واحد زيها وبنفس الرقم وانا متأكد ان العطل منها. عشان كده دايما الشركات اما بتصنع لوحة زي ديت، هي ما بتقصدش ان يبقى فيها صيانة او اصلاح. الشركة لما بتعمل لوحة زي ديت بتبقى يعني لو جرالها حاجة بغيرها، بجيب واحدة جديدة. يعني مثلا مش معقول يكون عندي مثلا مكثف من المكثفات ديت، شايفين سي 31 وسي 30 وسي 29، المكثفات دي كلها حتى لو انا اكتشفت عطل واحد منهم برضه هيبقى لازم يتوفر واحد بديل علشان اقدر اغيره بنفس القيمة علشان خاطر تشتغل اللوحة بكفاءة. يبقى اذا موضوع الصيانة ده نقدر نقول عليه ممكن يكون صعب شوية، لكن ممكن يتم تغيير الدايرة المتكاملة. وتغيير الدايرة المتكاملة هنا هيبقى ليه شروط. يعني طبعا عمري ما هستخدم كوية لحام في تغيير الدايرة المتكاملة الاي سي. بيبقى عندي جفت بمسك بيه الاي سي وبعدين بسلط هواء سخن هوت اير، يعني من المكنة بتاعت الهوت اير بسلطها على الاي سي وانا ماسكها بالجفت، وبعدين الاقيها طلعت معايا بكل سهولة. وزي ما قلت لازم يتوفر عندي واحدة جديدة بنفس الرقم. ده الكلام ده لو انا واثق ان العطل منها، وببدأ احطها في نفس المكان بالظبط واسلط عليها الهوت اير علشان يبدأ يلحم الاطراف الكتيرة جدا ديت من كل جنب، يلحمها وتبقى بكفاءة عالية. اذا ممكن نقول ان صيانة اللوحة ذات الوجهين هي مش مستحيلة، لا هي ممكن بس ليها شروط معينة. وفي بعض دواير بيبقى صعب عملية الصيانة زي البروسيسور اللي موجود قدام حضراتكم، بيبقى الصيانة صعبة شوية علشان كده. لكن بنلاقي ان بعض الدوائر اللي هي تو فيس مثلا او اللي ذات الوجهين بيبقى الصيانة فيها ممكن بتبقى سهلة، وممكن بتعامل معاها مفيش عندي مشكلة. يعني مثلا لو بصينا هنا في احد الاطراف كده اهو، بنلاقي هنا مثلا مكثف السي 47، ده حجمه كبير، وممكن لو انا اكتشفت ان في اي مشكلة ممكن يتغير. وادي القيمة بتاعته مكتوبة عليه اهوت 22 و10 فولت، 22 مايكرو فاراد 10 فولت، فممكن يتغير لو حبيت انا يعني. وتغييره طبعا الاتنين لحام الاتنين اللي من ورا دول بيتفكم، وببدأ اسلط الكاوية على الطرفين علشان اخلع المكثف. يبقى نقدر نقول ان الصيانة بتبقى محدودة جدا في بعض اللوحات ذات الوجهين، في بعضها مش في كل الدوائر. في دوائر بيبقى فيها الصيانة سهلة جدا، يعني في دواير موجودة في السوق مثلا دواير باور سبلاي، دواير يعني في دواير كتيرة موجودة، لايت سيستم، دواير كتيرة جدا موجودة ممكن يبقى الصيانة فيها سهلة. لكن في بعض دواير زي البروسيسور اللي قدامنا ده او كارتة المعالج بيبقى الصيانة فيها بتبقى. بس عايز اطمنكم بس المعلومة مهمة جدا، ان العناصر اللي موجودة على اللوحة هنا بتبقى نادرة الاعطال. وانا الكلام ده قلته قبل كده كذا مرة. ليه؟ لان هنا بستخدم جهود منخفضة جدا على العناصر اللي موجودة قدامكم،
وبالتالي يبقى يعني بيبقى اعطالها نادرة جدا جدا. لوحة زي كده ممكن بشغلها ب5 فولت، 5 فولت. يعني هتلاقي هنا العناصر الايسيهات اللي موجودة ديت بيبقى عليها فولتات صغيرة جدا، وبالتالي بتبقى نادرة الاعطال. يبقى رغم ان انا قلت ان الدايرة ديت صعب عملية الصيانة، لكن في نفس الوقت بتبقى نادرة الاعطال، بقدر اتعامل معاها وما بيبقاش فيها اعطال جامده جدا. الا اذا ممكن مثلا المشط اللي تحت ده يكون عليه صدى مثلا، ببدا انضفه بصنفره خفيفه كده ناعمه، وبالسبراي برضو بنضفها علشان يرجع التلامس بتاعها يبقى كويس وتشتغل بكفاءه. العطل بقى اللي هو مشهور جدا في دايره زي كده هو الاي سي بتاعه المعالج نفسه. الاي سي بتاعه المعالج نفسه اللي هي اللي موجودة في النص هنا، علشان ديت لو فيها عطل بيبدأ الجهاز يهنج، يا جهاز الكمبيوتر يهنج وما يشتغلش وما يقومش. بضطر اجيب لوحة تانية اهوت علشان اجرب بيها، علشان لو ظهر ان هنا في عطل ودي اشتغلت يبقى على طول بشك في الدايرة المتكاملة بتاعة المعالج نفسه يبقى فيها مشكلة او فيها عطلانة ما بتقومش الجهاز. اللوحة المطبوعة ذات الوجهين انتشرت بكثرة جدا في الأجهزة الحديثة، موجودة في أجهزة حتى أجهزة الراديو. النهاردة بنلاقي راديو ترانزستور صغير اللوحة من جوه ذات وجهين أو تو فيس يعني. بنلاقي الكاسيت، بنلاقي أي أجهزة النهاردة إلكترونية، جهاز مثلا الراوتر، جهاز الريسيفر، الأجهزة دي كلها بنلاقي فيها التو فيس أو اللوحة اللي هي ذات الوجهين اللي مطبوعة من الناحيتين. بتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وطبعا اي استفسار او اي حاجة انا تحت امركم. اكتب لي تحت الفيديو وانا ارد على حضرتك على التساؤل بتاع حضرتك، وانا دايما تحت امركم وبشكركم جدا جدا. شكرا.